الحين خالك ايش بيسوي؟ ما حيتزوج؟ طب ايش عادة ما يتزوج ايش تقول له؟ تقول له الف مبروك واتمنى لك بس اتكلم قول له مثلا الف مبروك يا خالو وما ادري ايش وزي كذا عقبال الاطفال يعني شوف انت ايش تقول له. الف مبروك يا خالو على الزواج ان شاء الله. قول ايش قال لك مبروك انت الف مبروك يا خالو. اتمنى لك السعاده. ايش قلت بعدين؟ انت قول يلا. اتمنى لك السعاده. مبروك يا خالو. اتمنى عليك السعادة. ايش كبار ايش كل لزواجك سعادة وزوجتك لا تتحرك. خلاص يلا قول شيء. الف مبروك يا خالو واتمنى لك السعادة واحنا نحبك كلنا نحبك